السلام. هذا الفيديو درته باش نعتذر من المغاربة على الفضيحه، على الشوهه، على اي حاجة نتجت مني، حيت vraiment غلطت وانا عارف راسي غلط، حيت ما عارفش انا لحد الان باقي ما عارفش شنو كندير، حيت باقي صغير، مراهقه، شوهه. عارف راسي دمرت المستقبل ديالي، خرجت على عائلتي، خرجت على ماما، على خوتي، على بزاف الحاجات، حيت ما لقيتش واحد السند اللي يكون في الجنب ديالي، ما لقيتش واحد الاب، واحد السند، واحد الاخ اللي يكون في جنبي، اللي غيوجهني شنو ندير، شنو ما نديرش، حيت انا ما عارفش اش كندير. انا باقي صغير، باقي ما عارفش راسي اش كندير. و la vidéo، الله ياخذ الحق في اللي كان حيلو السباب، اللي كنت حاسبهم صحابي خرجوه لي وشوهوني، هما سبابي في اي حاجه. النصيحة اللي غادي نعطيكم: ما تثقوش في الصحاب، حيت اليوم معاك غدا ضدك. درت ماما معايا بزاف. نعترف انا اللي غلط، انا غلط في اي حاجه، انا اللي خرجت على راسي براسي، انا اللي تبعت الصحاب، انا تبعت الديسكوات، انا تبعت الخو، انا اللي تبعت الصحاب، صافي تخرجت على راسي. انا طمعت وتبعت بزاف الحاجات حتى خرجت على راسي بيديا. ماما ما عندها حتى علاقة بهادشي، بابا الله يرحمه ما عنده حتى علاقة بهادشي، انا اللي خرجت على راسي بيديا. انا هاد الفيديو درتو باش نعتذر، باش نقول لكم ما تتبعوش الصحاب، و انا اكبر مثال واكبر عبره لاي واحد اللي كيثق في الصحاب واللي كيتبع الفلوس. بابا، حيت ما كاينش واحد السند، واحد الانسان اللي يخدم علينا. عائلة بابا ما عقلتش علينا، ديك الشيء ما كتهمنيش هضرتهم، سواء تشوهت، سواء ما تشوهت، سواء ندير اي حاجة اللي درت، انا كنتحمل مسؤوليتها، حيت انا اللي تشوهت، نتوما ما عندكم حتى علاقة بيا، حيت نتوما من مات بابا ما قلتوش ليا، ما قلتوش ضموني، تقولوا ولاد خويا، خويا مات، ولادو نضموهم، ندخلوهم المدارس، نصرفوا عليهم، حيت ما عندهمش واحد الراجل، ما عندهمش واحد الاب. نتوما لا، نتوما كيفكروا غير في الورث، كتفكروا غير في راسكم. داكشي علاش هالنتيجه كتشوفوها.